رايحين هاك هاك هاك، رايحين انا وحمود نجيب دره وزهراء من المدرسة. حمود هاك هاك، راح نروح نجيب دره وزهراء، تعالوا ويانا. هاي مدرسة زهراء ودره، يمكن حله. يلا حلل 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 حلل. هاي زهراء، هاي اجت هي دره. يعني محمود هو ياخذ شيء، ها؟ يا يبا يا يما، شوف حمودي، يلا ها حمود، يلا امشي يلا امشي، شو تنتظره؟ هاي سلم عليك البنية. شو هاي؟ انا وصديقتي. ها تعال، ها تعال. تعال يلا. يلا تعال حمود تعال. لا لا، هاك حمودي، هاك هاك. امتحنتي اليوم ولا ما امتحنتي؟ إيه. شلونك بالامتحان؟ لا زين. احكي الصدق. والله زين. وانت درة اليوم اخذت امتحان، اخذتي شيء قراءة؟ هذا بس قراءة. ايه، قمتي اليوم؟ قوموك؟ إسلامية. قوموك؟ شوف بالقراءة ما قوموا، بالإسلامية ما قوموا. ليش بابا؟ رايحة بس تستمعين انت مستمعة شنو؟ يلا تعال نمشي نتغدى، يلا.